يعني حضرتك عايزة توصلي لي إن ابن مالك اللي عايش معايا بقاله 8 سنين أنا ومراتي ده مش ابني، مظبوط؟ مظبوط حضرتك. والمطلوب؟ مطلوب ايه يا مراد؟ انت بتتناقش معاهم؟ دي ناس جايه تستعبط علينا. استني يا يسرا، دول برضو مهما كان ضيوفنا. ها يا فندم، والمطلوب؟ المطلوب انكم تعملوا تحليل DNA، لان ممكن ملك يطلع مش ابنكم وفارس هو اللي ابنكم. بتحصل. اتعملت فيلم زمان اسمه تزوير في اوراق رسميه بتاع الساحر الاستاذ محمود عبد العزيز. اسكندراني جدع عندنا من ورديان، الله يرحمه. انت ما شفتش الفيلم؟ الله يرحمه. وحضرتك بقى باباه طبعا. انا هو هيبقى عمه، واكتر من عمه كمان. عمه اكتر من عمه كمان؟ امال فين باباه؟ بابا عنده شويه اشغال كده بيقضيها. ها، هتيجوا نعمل مشوار التحاليل ده عشان نطمن كلنا؟ لا طبعا لازم نطمن. طب وعلى ايه التعب ده كله؟ انا ابعت الشغالين يجيبوا لنا مالك بشنطته وبلعبه وتاخدوه، وبالمره خدوا مراتي معاكم، ولا اقول لكم ما تاخدوني انا كمان اعيش معاكم. عسل الباشا، وناخدك نعمل بيك ايه لا مؤاخذه. طيب تحبوا بقى نطلب البوليس دلوقتي ولا نستنى شويه؟ هاي يلا بينا. مالك؟ ايدك والولد. اللي انت بتعمليه يا ست انت ده؟ ايدك يا ست انت. ايدك يا برنس لا توحش. ايد مين اللي توحشه؟ ايدك انت. انتوا لو ما طلعتوش بره دلوقتي حالا انا هحبسكم. خلاص يا عيسى، يلا نمشي دلوقتي. خلص الكلام، الولد ده شبهنا وهنعرف نجيبه ازاي. باي من غير سلام. يلا بينا. يا سليمان، يا سليمان كويس. بص يا سيدي، بص ركز. صباح خارج، بقول لك خارج. اخلص يعني، انا هحط دماغك في الكلام ايه؟ ايه انا الصاف يا ساموراي، في ايه؟ محصور قوي كده؟ تعال خش. في طول عمرك وسخ، طول عمرك وسخ، وفي طبعك الخيانه. بتسلمني في حوار ماليش فيه ليه؟ ليه؟ ليه مكان استنى طول العمر بتاعك، وبعدين انا كنت عايز اخدك، كنت غدرت من زمان انا نصار. ده انت حتى انا ما رأيتش انه خلاني فرحي. والله ما عملت. ليه؟ ليه؟ سلمتك يا نصار. ده احنا اعتبرناك اخونا، اعتبرناك اخونا وخدناك في حضننا، تقوم عامل فينا كده؟ ما رأيتش ان احنا نتفرحي؟ وانت ما لقيتش ليه لما ضربتني قدام المنطقه كلها وقلت مني؟ هتروح النيابه، سامع ولا لا؟ وهتقول الحقيقه. سامع يا سامع؟ سامع ولا مش سامع؟